إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسرن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوته وتذوقوا السوء ما صدتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطان على الذين يتولون والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم ما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا هدى وبشرى للمسلمين. ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. إن الذين لا بعد الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم. إنما يفتري الكذب الذين لا بيده إلا أولئك هم الكاذبون. من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من كره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعوا وصالحوا أولئك هم الغافلون. لا جرم أن في الآخرة هم خاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا فصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف ما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوا فأخذهم الله ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به ومن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب أليم. على الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليهم من قبل ما ظلمنا ولكن كانوا عن الانفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد أن يصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتينا في الدنيا حسنة وإنا في الآخرة من الصالحين. ثم أوحينا إليك بالذي إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك لا يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادعوا إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالذي أحسن إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وأعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا مثل ما عوقبتم ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر ما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دونه وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعبدن علوا كبيرا. وإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليهم وعدلنا ببأس شديد فجاسوا خلال الديار فكان وعدا مفعولا. ثم ردنا لكم القرة عليهم ودناكم من أموال البرين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم لأنفسكم وذكر نسعتم لها. فإذا جاء وعد الآخر ليسوء وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوا ولم وليكبروا ما كبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم ويعتم وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا
أن الوزن كبيرا فأن الذين لا يؤمنون بالآخرة وأعتدنا لهم عذابا أليما. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيت من العلم إلا قليلا ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. كلا اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا مثل هذا القرآن لا يأتون مثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر من الأرض ينبوعا وتكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر منها خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسرا وتأتي بالله الملائكة خبيلا أو يكون لك بيت من زخرف وترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل عليك كتابا نقرأ قل سبحان ربي هل كنت إلا بشر رسولا ومن الناس ينكره جاهدا إلا أن قالوا مثل بشر رسولا قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين ينزلن عليهم من السماء ملك رسولا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينك إنه كان بعباده خبيرا بصيرا ومن يهد الله فهو المهتد من يضلل فلن تجد له من دونه ونحشر يوم القيامة على وجههم سم وحكم على وجههم عمي وحكم وسما ثم مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا إذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل العدل لا ريب فيه أبى الظالمون إلا كفورا قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكم الإنفاق وكان الإنسان قتورا واضرب لهم مثلا الرجل جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحفظنا وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين أدوف لو لم تظلم منها شيء وجدنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه يحاوره ونكر من جماله وعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم نفسه قال ما أظن أن تبين هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولا يرجع إلى رب الجنة خيرا منها من غلبا قال له صاحبه يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكنه والله ربي لا يشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنة قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن رأى نقل من جمال ولدا عسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنة وسعدها حسوانا من السماء في السماء سيدا طلقا واصبح معه وغن فلن تستطيع طلبا وحيط بثمر فاصبح قلبك في علامات فقد ويخافون العروش ويقول يا ليتني المشرك ربي أحدا ولم تكن له في يد ينسى مع ما كان ولم تكن له في يد ينسى من لما كان منتصرا هنالك البلاء الحق وخير تراب وخير عقبا واضرب لهم مثلا حجنا كما انزل من السماء فاخبط من مدرة فاصبح شمن الرياح وكانوا على كل شيء مقدرا المال والبنون الزينة الحزن والباطل الصالحين رب يطعم خير عملا ويوم نرسل الجبال وتعرض برزه وحاشرنه لم نغادر من احدا وحوريه على ربك صفا وقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره هل زعمتم ان لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فالمجرمين يشفقون مما فيه يقولون يا ويلتى ما الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك احدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه فاتخذوا وذريته أولياء من دونهم لكم عدو بئس الظالم مثل ما أشهد خلق السماوات ولا خلق مثل ما كنتم متخذ المضلين عبدا ويوم يقول نعبد شركائي الذين زعموا فتم ولم يسلموا جعلنا بينهم موبقا ورى المجرمون النار وظنوا أنهم واقفوا ولم يجعلنا مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل فكان أكثر شيء نزلا أمن على الناس يؤمنون كما يستغفر بالله أن سنة الأولين ويأتنا الغلا وما نرسل رسولا إلا مبشرا وذلك بالبعض يتم الحق وتأخذ آيات ما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر في أرضه فأعرض عنها ونسي ما قد مضى إن جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوا وفي هذا المقرى وإن تدعوا لن يهتدوا إذا أبدا وربك غفور ذو الرحمة لو يأخذ ما كسبوا لعجل هذا بلهم موعد لين من دون موئلا وذكر القرآن لكنا ولما ظلموا جعلنا لمالكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى بلغ مجمع البحر ومضي حقبا فلما بلغ مجمع بينهما نسيا فاتخذ في البحر سربا فلما جاوزا قبل الفتاه أدنى ولا لكم من سفينة هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى السفن فإني لسبح وما أنسى للشيطان أن أذكر فاتخذ في البحر أدبا قال ذلك ما كنا نبفرد على آثار ما قصصا وجد عبدا من بعدنا من عندنا وعلمنا من العلم قال له موسى هل لك ولا تعلمني ما علم رشدا قال انك لن تسمع صبرا وكيف تصبر على ما لم تحن بثورا قال استعدني ان شاء الله صابر ولا اعصي لك امرا قال فان اتبعتني فاتسن عنك حتى احدث من ذكر فانطلقا
حتى إذا ركب في السن فرقا قال فرقت لتبرع لك لك جل شيء إمرا قال لم قل إنك لن تسمع صبرا قال لا تؤاخذني ما نسيت ولا ترهقني من أمري مسرا فانطلقا حتى إذا لقي غلاما فقد له قال قتلت نفسا زكية بنفس لقد جئت شيئا نكرا.